حب البنات، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير. اليوم راح نفتح صندوق المميز، خلينا نشوف شنو نزل بيه. طبعا نزلت هاي البدلة يعني nice يعني للبنات. okay. وين اعلى مستوى. واي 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 واي، شنو هاي؟ M16. okay الخوذة no problem. okay هاي شنو؟ okay يلا شباب مستعدين؟ راح نقول اول فتحة لعيونكم اكيد. ثاني فتحة كذلك لعيونكم اكيد. تم التخطي. ثالث فتحة مرة. شنو كنت بقى عندنا؟ اوكي يلا نفتح التسعة البقية. خوش حكي هاي لعيون كل واحد جاي شاهد المقطع لحد الان وخلانا like. هاي لكم حبايب قلبي. شباب لكل واحد شارك المقطع، هاي لعيون، وهاي لكل واحد سوى tag صاحبه. شو بدون يعني بدون تخطي واحدة. okay هسه شنو نروح؟ هاي شنو؟ دقيقة نروح هنا. شو نسوي؟ نسوي لها damage. حلو نرجع صندوق المميز. okay هاي لعيونكم. الله خلينا نشوف عندي بكة تطلع. شو تقولون شباب تطلع؟ هاي لعيونكم بالله. هاي شنو؟ هاي لعيون اكيد. انا اقول ليش. okay خليها هنا. شوف هاي الخطة مالتي لعيوني. لا لازم العيون تطلع. البدلة اي شيء. افترى بعد. okay هاي العيون لكل واحد لحد الان مستمر بمشاهدة هذا المقطع. هاي لعيونكم. ضرب. بعد يلا روح عيونكم نطلع. في ايه هيك لقطة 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 لقطة. okay هاي شنو؟ شباب عندي سحبة، شو تبون تطلع شباب؟ اكتبوا لي بالتعليقات قولوا تطلع لو لا. الله عليكم لا حد يقدم الفيديو، قولوا تطلع لو لا. يلا شو تقولون شباب؟ يعني حلوة لو لا؟ يعني شوف صار عندي اثنين. فحبايب قلبي، مثل ما شفتوا الفيديو الخريطي، فتحياتي لكم حبايب قلبي، احبكم هواية. كان لكم اخوكم امور طلابي. شكرا لكل واحد خلانا like وسوينا مشاركة للفيديو. peace out.